واش la famille، يعني كلشي هو هذاك. الله يستركم ليا خوتي. شي غادي نهضروا على واحد ال projet ديال خونا سمول اكس مع سفيان ازيد اللي vraiment track. فلاطيان موريشي الدم سخون كل حماية حيانا الله تشفنا قاضي حل البنج في الجنايات. فيه الراب كنلوم فيه ال public ديال الراب المغربي اللي ولا متبع سكاته، راكم عارفين، ومخلي الراب مقربين قبل الفرق يقفل شامعين قوال شامعين. خلي الدراري اللي كترابي ديال بصح. وما نساوش ال EP اللي كان لاح لينا سمول اكس ديال فينيكس اللي كنرجع بها في carrière solo. كيمشي الضحكة كيمشي الخوف كيمشي الخوف كيجي ملل كنزون فاش كنعيشو الحب واش تروح الهدف. Rien à dire من غير واعره، تنصحكم تمشيو تمزكوا ليها الدراري، راه EP فيها الراب من غير الراب، ملي كتلقاها حتى تتساليها واعره. دواري بصح وما با وما. جينا ندويو على ال EP اللي لح لينا اونزي، ما عندنا ما نتسالو. EP كانت مزيانه، كانوا فيها تراكات مزيانين. شتيني ولد البلاد ما دايرش فوق من راسي كيبا، انت عارف بزاف د بنادم اللي قابلي كيتا. السمية ديال l'EP جاتنا بسميه ديال موفيطا اللي كانت موفيطا على كاع les fans ديال اونزي. انت عارف بزاف د بنادم اللي قابلي كيتا، انت اللي عارف شداز كل شهر عندي حومه جديدة. بالنسبة ليا عرفش اونزي الدراري في ال track ديالو في ال feat مع دراغانوف في ال EP ديال سبوتيفاي اللي كانوا لاحوا لينا العام اللي داز ولا دابا شي عامين، donc اكتشفنا فيها اونزي ديك الساعة بواحد ال style اللي ديالو unique. ال EP كانت فيها مزيكا، كان فيها الراب ما عندنا ما نتسالوه، كانوا بيتات زوينين. ما بالليل الناس فوق من زربيه جوبا بداو يخواو الحقده بانت ليا فينيا. les feats الدراري راه كانوا فيها des feats اللي مزيانين، كان feat مع تشوبي، كان feat مع فيوري، كان feat مع غوستافو فاليري اللي هما دراري وجاده، تنعطيهم ال shout out من هنا. اما بالنسبة لل track اللي كان ال coup de cœur ديال les fans ديالو هو ال feat مع حاري. كنفكر في الوالدة كنبعد من المشاكل، الوقت داز في الزربة طاير الموري طالع ما نقص. اما بالنسبة لي الدراري ال track اللي عجبني ديالو هو خويا. كلشي ساق الخبر حيت غنضربو الطر، قطعت على ودهم حوايجي وما سمهم كيقطر. ودابا غادي ندوزو لل passage le couple ديالنا اللي هو لا كامورا طلع لي moral نغني ولولي لولي مع خونا ميرف 48. راسي OCD و des fois كندرقو بالكاسكيطه. بجوجهم لاحوا بروجيات هاد السيمانة ولينا anormal jalousie. لاح كل واحد فيهم track. لا كامورا ضربات track مع دراغانوف اللي كان واحد ال collab بيناتهم. ما شافوهاش هادي ما عاشوهاش فكر شوية bizarre وما مفهوماش. اما بالنسبة لخونا ميرف راه طلق لينا track اللي غنخليكم تسمعوا ليه. زومي مدر ال focus كل step نحطها محسوبة، سكيفي من شرم الدومي ما دري مكسوبه. دابا ختامها مسك غادي نهضروا على ال plan اللي طرا ما بين الشوبي وما بين طوطو. تم الشوبي مات shut the fuck up دخل جواك what the fuck الكاش. اللي vraiment شوبي كان بيكا شحال هادي وعطاه واحد ال clash بالنسبة للزرابي وبالنسبة للنافوره، الناس مشات غالطه كيهضر صحاب ليهم على الدراغانوف. راه بنادم معروف دابا دابا بزاف ديال الروابا. سناديلات كبار وكيدير كليب بيت فيه الزرابي والفنارات bro invest bro يا ربوليا ما تندني. Invest invest. وتيقولوا باللي راه طوطو وقف عليه في بن جديه وقال ليه باللي راه ديك الساعة كلاشي دراغانوف، mais دراغانوف ما كانش دار النافورات وداك الشيء. فاتي شعلانيش قلب صافي واخا دازالي. ما طوطو تغاضى عليه مشى كيبيرسي في l'international ما تسوقش ليه فيه. علمتنا الزنقة كاع ما نسكنو تشيكو حيتي سينو ستوديو باقي تما فيكسيش مشيكو. خلاه على هواه. وما نساوش باللي الشوبي راه تا هو كان بيكاه في ال feat ديالو مع دماوس. انا وسكالي بحال دكتور دري مع جيمي لا مال شيك ديلان ويس ميني واخد نوامر ديال جويزي راح واكني. موراها رجع لينا الشوبي طلق ال track اللي قالوا الناس باللي راه جبد ليه فيه المدام. Flow مشاري واللي غلط يحسن جا مقوج غير نفخوك الياسمن جاي تخبي راه غيبين هسمن. مطا شخص الاوضاع مشى وقف عليه، خرجوا الفيديوهات، خرجوا سهيل كيهضر، خرج كلشي كيدوي، كاع الناس كدوي وشي. قال لك الروابا كيدوي تيقولوا الراي ديالهم ديما الا كانت حاجة طريفه في الراب، انت عارف هاد اللعيبة. Yeah of course. ديما. Yeah. علاش ملي طوطو هنا غلط حتى واحد ما دواش. اللي غنقولوا الدراري هما خليو هادشي هذا في المزيكا، ما بغينا لا كوميساريات ما بغينا la localisation، خلاها خونا البنش big respect تا هو اللي من هنايا في الراي اللي كيدير. صيفطوا ال localisation ديالكم اي واحد من الاخر. جا طه عطاه واحد ال track اللي كلاشاه فيه بزربيه كانت اللور. Mesdames et messieurs. قال عارفين qui suis-je، حيدوا القب موراها، شوفوا في الارض، suis plus fort نيكي شحال من قرد. track كان كيهضر فيه شوية على الايجو ديالو، على داكشي اللي هو باغي يبيرسي في فرنسا. هذا راه ما كلاشا، ما سماه، ما قال ليه حتى شي حاجه. فاف كازا الفافا comme لاصير comme ناصر عربي مطبقه في بولدان مارلين ساسير. راه خرجوا فيديوهات، كاين اللي تيقول باللي راه الشوبي عنده السبرديله طه، باللي راه الشواق راه عنده نضاضر ديال الشوبي. وتا طه راه بان في واحد البودكاست مع شي واحد في فرنسا، وبان عاوتاني في مترو باللي راه تيكليبي حتى هو في باري. On est calme, non. C'était quoi? C'était un truc de foot? Ça, c'est un clip. Ouais, je suis un peu la star de chez moi, ils sont contents de me voir. والناس ديال clinique زرعون، سمحوا لينا، الله يرحم لكم الوالدين، راه بنادم. زرعون، سمحوا لي على هذا المشكل اللي وقع. المهم ولا الدرب، سمحوا لي الناس الكبار، سمحوا لي هذا الشيء اللي وقع دابا، راه ما صعب بنادم. Pour les news du rap marocain, à Big Mask. Avec Big Mask.